البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. مرحبا بالناس الجداد اللي تزادوا في القناه، ومرحبا كذلك بالناس اللي كانوا معايا من الاول في القناه ديالي. كنشكرهم بزاف على الدعم ديالهم ليا، واللي باقي ما اشتركش يا البنات يشترك ويفعل الجرس باش يتوصل بالجديد ديال القناه الا عجبو المحتوى اكيد. اليوم كما كتشوفوا الطبيعه، الشجيرات ديال الزيتون والهنديه. اليوم درت واحد الخريجه للطبيعه وقلت نشاركها معكم، خليكم معايا. يا البنات تغدينا تما في الطبيعه كما كتشوفوا معايا. الوالده كتصايب في البروشيت ديال لادانت، الله يخليها ليا ويخلي لكم الوالدين ديالكم حتى نتوما. وهنا شعلنا على الفاخر باش نديروا عليه البروشيت والكفته. الواحد ديال البنات يدي داكشي اللي قسم الله معاه ويجي يمشي للطبيعه مره. الواحد يبدل الجو مع العائله ديالو، كيحس براحه نفسيه وكيحس بواحد الطاقه ايجابيه كينسى عليه الروتين ديال الاسبوع كامل ديال الضغط كما كتشوفوا. وخليوكم يا البنات معايا باش تشوفوا نهاري كي داز. صايبت البصله ومعطيشه كما كتشوفوا، وكنغسل في النعناع باش غنصايبو اتاي كما كتشوفوا. الواحد يقضي باش ما كاين ما لقيتش فين غادي ندير النعناع، درتو غير في كاسرونه كما كتشوفوا. هنا كنشوي في البروشيت، كنتعاونوا بيناتنا كما كتشوفوا. دوزنا واحد الوقيته زوينه.
وها الغدا ديالنا يا البنات وجد، قدمناه على هذا الشكل هذا، وديك مطيشه البصله اللي شويناها على الفاخر قدمناها حتى هي على هذا الشكل. كما كتشوفوا واحد الجو في هاد الطبيعه هذه ما كيتوصفش يا البنات، كتحسي بواحد الراحه، واحد السكينه، الواحد كيبعد على الصداع ديال المدينه، كيحس بالراحه في هاد الاماكن هذه مع العائله ديالو. كيدوز واحد الوقيته زوينه مره في الاسبوع كما كتشوفوا. ودابا غننتقلوا يا البنات باش نصايبوا اتاي على الفاخر. مهم هاد الغدا هذا 100% طبيعي في الطبيعه كما كتشوفوا. بعد ما تغدينا يا البنات كلينا الهنديه اللي كنا ديجا حيدناها ودرناها في الماء تغسل كما كتشوفوا. الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. الخيرات ديال الله يا البنات ما شهيتكم فيها.
البنات النهايه ديال هذا الفيديو هذا كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتفوجوا معنا شويه في هذا الجو هذا ديال الطبيعه. كنقول لكم بسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسونيش بلا لايك ديالكم، واللي باقي ما اشتركش يشترك معايا في القناه ويفعل الجرس باش يتوصل بالجديد. كنشكركم كاملين على الدعم ديالكم ليا والتشجيع ديالكم، شكرا لكم بزاف. بسلام عليكم.